الو يا اختي، عاملة ايه؟ ما تكتبوا يا عيال. مش عاوزة تكتبوا ليه؟ لا يا حبيبتي انا مش موجودة بكرة. لا مش هنحاول نكتب بكرة. شوف البنت وراها لي بكرة عايزة تقابل كتير العبي بنفسي يا ست شرب راسي بكرة بتعملها يا ستي يا ستي هوريك النوم حول بكرة ولبكرة. بتشتروا بتكتبوا يا عيال عاوزة أمي تعرفوا أهو لازم تقطعوني. قالوا يا أختي خليني طمطم تنزل تشتري حاجات. جبت حاجة هنا روح بتدي روحي. لا يا حبيبتي ولا حاجة. تقولي ايه؟ معايا كام؟ 700 جنيه. تخلي شقة طمطم تنزل تشتري لك حبة سواقات. ماشي باي باي. بنتي باي باي. يلا يا ولاد يلا متقطعنيش الفلوس. الله يا انا زهقت منكم. عاوز ايه؟ عاوز ماما. احنا في الحضانة. عاوز ماما في الحضانة. انا حامل يوم مش هاجي تاني. مش كفاية الناني بتاعتكم. اسكت يا ابني بتكلم ما تتكلمش. باي.